كوكو تو المون، مرحبا بكم في القناه ديال لاميس بان نوفا. اليوم جيتكم فيديو جديد باش نوريكم الجديد ديال اكسيون. غندير لكم بهاد الشويه دي بوتيت كيف تشوفوا هنايا تري براتيك للصيف. دونك دايره ب 9.95 اي اون بليس بور لا بروميير فوا كنشوف عندهم هادو باش نزندوا الفاخر. في بلاصه ما نديرو فوق البوطا اكسيتيرا. هادي تري براتيك، سي لا بروميير فوا اللي كنشوفو عندهم. دونك كيف تشوفوا هنا في التصاور كتزندوا فيها الفخر عاد كديرها في الشوايه. اون بليس رخيصه بزاف، دايره غير 3.56 €. هاد لوص هادي فيها غير داكشي ديال الشوايه، مي وريتكم داكشي لو بلوز امبورطون يعني اللي غادي تستعملوه. ابري هنا نمشيو لبلاصه الكامبينغ. هنا غندير لكم هاد لي طونط. هاد لي طونط هادو بور دو بيرسون، فيهم دو كولور روج و بلو. هاد لي طونط هادو سا ديبون على لي طاي، مي انا اليوم لقيت بور دو بيرسون اي لقيت هاد لي دو كولور دايره 29.95 €. ابري كاين هنا هاد لي ماتلا بور ديباناج. هاد لي ماتلا هادو كيكونوا لي تيليز دي فوا باش نديبانيو. كاينين سوات بور دو بيرسون سوات بور اون بيرسون، سا ديبون. عاد ابري عندكم وحده اللي غاليه شويه، هادي دايره ب 6.99 € بور اون بيرسون. مي عندكم هادي التحتانيه، هاد الماطلة هذا اون نوار. هو زيد واحد شويه في الثمن، مي البري ديالو داير ب 34.95 €، اللي هي 340 درهم. ابري عندكم هنا هاد لي بومب، هاد لي كومبريسور الكتريك باش تنفخوا هادوك لي ماتلا. كل وحده البري ديالها سا ديبون. انا بيرسونيلمون دوك لي ماتلا اللي وريتكم ديجا عندي منها وحده، توجور سو كورون سي جامي. ابري عندكم هادي سي دي ساك دو كوشاج الكامبينغ. في الكامبينغ كيكون داكشي كومبلي عند اكسيون. عندكم ساك دو كوشاج اي شيز. سا ديبون. لي شيز لقيت فيهم بليزيور كولور، لقيتهم في بلو فير او لقيت فيهم روج اي نوار، دايرين ب 6.95 €. لي شيز كنستعملهم في البحر ولا بوكو تروك اون بو لوتيليزي. هنا عندكم كاع لي كريم سولير. لي كريم سولير لقيت فيهم بزاف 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 بزاف، لقيت فيهم سبراي، لقيت فيهم كريم، المهم بزاف بليزيور مارك اوسي. لقيت فيهم نيفيا، بليزيور مارك. غندير لكم واحد لا فيو ديكستيريور وشوفوا كلشي. ابري هنا لقيت هاد لي ساك. هاد لي ساك هادو بور لا بلاج دايره ب 5.95 €، لي ساك دو بلاج. ابري عندكم هنا كاين هاد لي مونطر، هادو بور لي زوم. سي دي مونطر تري ستيلي وزوينين اون بلوس، دايرين ب 6.95 €، 7.59 €، اكسيتيرا. سا ديبون على كل مونطر البري ديالها. هاد لي مونطر كيف تشوفهم ديال الرجال اون بلوس، يعني رخاص. كاين فيهم بليزيور كولور، تقدروا تلقاو فيهم نوار دوري ارجنتي اكسيتيرا، بليزيور كولور. غنخليكم تشوفوا كاع لي مونطر. Après لقيت هادو سي بور لي فواياج. لي فواياج اون افيون ولا اون فواتور. كاينين هاد لي كوسان وهاد لي كوفر زو دايرين ب 3.43 €. لقيت فيهم دو كولور فير اي غري. بيرسونيلمون عجبوني بزاف، مي مالوغوزمون عندي منهم ديجا بزاف على ميزون وعجبوني بويس سون تري دو، يعني سون تري ستيلي اوسي، تري اوريجينال. عجبوني مي جون اي ديجا ما خديتهمش، مي لا بروشين فوا ان شاء الله غناخدهم. دايرين ب 3.43 €، زوينين بزاف.
هنا تو سكي ميك اب. دونك هنايا عندكم هاد لونسومبل هذا ديال الحمام داير ب 4.56 ما غاليش. عندكم هذا واحد اخر مارك سبا. دونك تا هو زوين بزاف، سي بوغ لي سبا. دونك فيهم بروس ا دون، فيهم ان انسومبل، فيهم كاع لي برودوي داير ب 5.95€. ابري كاين هاد لو ديو ديال نيفيا. دونك هاد لو ديو افيك دي كريم دي سون بور لو كور داير ب 5€ et quelques. Après, هنا عندكم tout ce qui est masque pour les lèvres, masque visage، كاع لي ماسك سا ديبون كل واحد واش ملاش مختص. دوكا نخليكم تشوفوا كاع داكشي ديال الميك اب. الوغ هنا عندهم هاد لي باليت. دونك هاد لي باليت هادو سي بور لي ليفر. كاين هاد لا باليت هادي بور روج ا ليفر. دونك كاين سوات دي كولور سومبر ولا كولور كلير دايرين ب 99. دايوغ ديجا عندي منها. ابري عندكم هادي لا غروند باليت فيها لي فار ا بوبيير، فيها لي روج ا ليفر بلس لي بلوش دايره 3.95€. عندكم بخي لا باليت هادي ديال الايلايتر. دونك انا ديجا عندي منها وحده. دونك هادي فيها جوج شكال، فيها سوات بهاد لي كولور هادو سوات بلي كولور ان بو بلو كلير. دوك دايره ب 1.99€. ديجا عندي منها حتى هي. ابري عندكم هنا كاع لي سوان بور لو كور. دونك لي زويل اسونسييل اكسيتيرا، لي كريم ديال لوريال، لي كريم ديال عندكم بحال دابا ديال زيت الخروع، كاع الزيوت. عندكم لي كريم، عندكم لي كريم ديال الالوي فيرا اكسيتيرا. كاينين بزاف لي كريم. دوك خليكم تشوفوهم. Après عندهم هادي pour bien faire intégrer les produits في الفيزاج دايره ب 1.99€. انا بيرسونيل عندي ديجا منها وحده. وشنو نقدر نقول لكم عليها باللي راه زوينه بزاف. الوجه كتقادو واحد الدرجه اللي مزيان. Après عندكم هادو لي بيوتي بلندر. دونك لي بيوتي بلندر فهاد لو بتي امبالاج تو مينيون داير 89 سنت. عاد ابخي عندكم تو سكي بانسو ديال المكياج، بانسو بور لو بلوش، ايلايتر، هذيك البروس ديال لي سورسيل. عندكم هذا لي بانسو ديال لا ليكورنيتو. عندكم داير ب 3.95€. عندكم لي فوسيل. كاينين كلشي عند اكسيون معروفه بزاف بداكشي ديال المكياج والسي والبولي برودوي ديال الفيزاج اي تو. عندكم هاد الاكسسوار بور رانجي. دونك بور اورغانيزي لي اكسسوار. فيها ديجا دي اكسسوار انتيغري من الداخل وزوينه بزاف. سي اون بواط بور رانجمون فيها 3 تيروار. ما غالياش، رخيصه وزوينه. بليس فيها ديجا دو ماتيريال لداخل. دونك تري براتيك. دايره 8.95€. زوينه بزاف. ابري عندكم هنايا tout ce qui est pour cheveux. عندكم pour faire des curly lisseurs. عندكم هذا pour faire des gaufrettes etc. دونك زوينه بزاف. وابري عندكم هاد المشطه دي اللي خديتها. واحد المشطه انتي نو ما تخليكمش شعركم مخبل. دونك تري براتيك اوسي. انا خديت منها وحده بس ما غالياش. والصراحه جربتها كتساعد الشعر باش ما يتخبلش. فوالا حنا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. بغيت نشكركم بزاف حتى تفرجتوا في الفيديو حتى الاخر. الوغ ما تنساوش ديروا لايك، ابونيو، وبارطاجيو مع كاع صحابكم وحبابكم وكاع الناس اللي كتعرفوا. عطيهم القناه ديالي باش تشاركوا فيها. الوغ دونك بغيت نشكركم بزاف حتى تفرجتوا في الفيديو حتى الاخر. وكنقول لكم واحد لو غران ميرسي وكنعطيكم واحد البيزو كبير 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 كبير. بسلامه.